السلام عليكم مرة أخرى متتابعين قناة هدفنا واحد. مرحبا بكم في الجزء الثاني. نبغي نوضح لكم، نبغيكم تنتبهوا لواحد النقطة مهمة بزاف، وهي شوفوا العدد ديال النقاط شحال ولا عندي 2283 نقطة. دونك في الفيديو الأول راه كانت عندي غير شي 500 وكذا نقطة، وما بين هذا الفيديو والفيديو الثاني راه ما كاملاش حتى ساعة تقريبا. يعني هادو غير ديك اللي درت قبيله، غير ديك اللي درت قبيله ولات عندي 2283. حاجه مهمه قبل ما نعطيكم لي ميثود، نبغيكم تنتبهوا لواحد الحاجه. شي واحد لا يقول راه مسكريني ولا شي حاجه، انا غادي نغافريشي لاباج، درت غافريشي لاباج باش تشوفوا راه ماشي سكرين. دونك واحد الحاجه مهمه نبغيكم، نبغي نعطيكم لا فالور ديال لي بوين. انا ندير راسي بحال غنشري لي بوين، ندير باي بوينتس بحال كيف غادي نشري لي بوين. شوفوا انتبهوا لهاد القضيه، 300 نقطه بدولار واحد. انا غادي نكبروا الصوره باش نشوفوا شويه مزيان، غنحاولوا نكبروا ليماج. دونك هانت كيف كتشوفوا 300 نقطه كتساوي دولار واحد. 300 نقطه، درك 300 نقطه تقدر تربحها في 8 توريكات. 8 توريكات ما كاملاش 10 ديال الدقائق بالحساب. وكنعاود ناكد لكم على القضيه اللي قلت لكم قبيله، راكم 3 جوغ بروميوم. راه هي 3 جوغ بروميوم، يعني عندك إليميتي، تقدر ساعه تدخل فيها زباله ديال النقاط. هنا عندنا 3000 نقطه، 3000 نقطه راه فيها 10 دولار. وكيف كتشوفوا دو جوغ بروميوم، 2 بروميوم دايز. نتوما راه عندكم 3 جوغ بروميوم فابور، يعني 3 جوغ إليميتي. هاد 3 جوغ ناكد عليكم خدموا فيها بزاف، جمعوا فيها لو ماكسيموم. راه قلتها لكم في الحلقه الاولى، الجزء الاول، جمعوا لو ماكسيموم ديال لي بوين. اخواني اخواتي، لو ماكسيموم. راه لا خدمتي غير ساعه راه غادي تجمع 6000 ولا 8000 نقطه، غير ساعه. فهمتوا؟ دابا غير ركزوا معايا مزيان. هادشي اللي كنقول لكم كنأكد عليه راه مهم بزاف. حاجه ثانيه اللي هي مهمه بزاف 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 بزاف، ملي تسالي تقيد وتفهم وكل شيء، عندك واحد الحاجه تقدر تدخل بها حتى هي بزاف ديال لي بوين. اشنا هي هاد الحاجه؟ عندك كيف ما كتشوف هنايا في اليمين ديالك ريفيرالز، ها هي كاينه الفوق. ريفيرالز هادي ها هي get 300 points for each ريفير. هذاك اي واحد ريفير غادي تربح عليه 300. تاخذ هذاك لو ليان، غتكوبيه وعطيه للصديق ولا الصديقه ديالك وقول لها تقيد من هذاك لو ليان، غتربح عليها 300 بوينتس، يعني 1 دولار. في كل واحد تقيد عندك 1 دولار، 300 نقطه. وهذه حاجه مهمه بزاف بزاف. ولكن نتوما في الاول تكونسونطراو غير تجمعوا لي بوين، لان عندكم 3 جوغ إليميتي وخصكم تستغلوها لو ماكسيموم بوسيبل. تستغلوها عاد من بعد دوزوا لهاد القضيه ديال رابط الاحاله، يعني من بعد تبداو ديروا هاد القضيه اللي قلت لكم. ولكن في لي 3 جوغ ما تضيعوهمش. اوكي، راه كونوا على يقين انه الا خدمتوا من نيتكم انه في 5 دقائق تقدر تجيب 300 بوين اللي هي 1 دولار. يعني في 5 دقائق، في 10 دقائق عندك 2 دولار، في 20 دقيقه عندك 4 دولار. يعني بالنسبه للناس يلاه بادين وغادي يربحوا في الانترنت راه مزيان بزاف بزاف. كيف قلت لكم في هاد لي 3 جوغ افونسيو بزاف، عطيو الخدمه مزيان. وزياده على ذلك رابط الاحاله، تخيل انه كل واحد غيتقيد من الرابط ديالك عندك فيه 1 دولار. تخيل 10 الناس عندك 10 دولار. فهذا يعني محفز انك تخدم مزيان. سمحوا لي بزاف الا كنطول عليكم شويه، عندي بزاف المعلومات وبغيتكم تعرفوهم. فمثلا القوانين ديال اليوتيوب تبدلات، الشيء اللي الناس ما كيعرفوش. على سبيل المثال الناس كتشوف شي فيديو كتقول لك شوف شحال دار مليون دو فيو، مليون. يوتيوب تبدلات القوانين ديالها، ما بقاتش كتشوف لو نومبر دو فيو، يعني العدد ديال المشاهدات، ولات كتشوف لا ديوري دو فيو، شحال بقيتي في الفيديو، شحال الوقت بقى في الفيديو. كاين اللي عنده مليون مشارك، وكاين اللي عنده غير 10000 مشارك، وداك اللي عنده 10000 كيربح اكثر من مولا داك اللي عنده مليون. لماذا؟ تو سامبلومون لان دوك الناس دوك 10000 اللي عندك كيتفرجوا تيبقاو في الفيديو، ماشي غير تيدخلوا تيخرجوا. ما نطولش عليكم اخوتي بزاف، اذا نشوفوا الطريقه كيفاش تاخذ لي فيو في سور يوتيوب ولي لايك. طريقه سهله بزاف، والجميل في الامر ان لي فيو حقيقيين، ماشي غير كيدخل ويخرج، تيبقى حتى كيتحسب الكونتور كيف شرحت لكم في الفيديو الاول. دونك انا الطريقه كيفاش بغيت ندخلها الفيديو،
غادي نمشي للفيديو سور يوتيوب اللي بغيت، نمشي ناخذ لو ليان من الفوق الرابط ديالو، غنكوبيه وغادي ندي معايا لو سيت. فوالا ندخل غادي ندخل الايديت هنايا يوتيوب. فوالا وغادي ندخل وغادي ندخل اللين ديال الفيديو تما، غنكولي لو لين اعتذر. غادي نعاود العمليه، نمشي ليوتيوب و غنمشي بارول لو سيت وندخل لو لين ديال يوتيوب، ندير اد فيديو. داكور فوالا هو هذا الفيديو ديالي كيف كتشوفوا. حتى كيطرح عليكم السؤال واش الفيديو هو ديالكم ولا ماشي ديالكم، كتجاوب ياس، كدير ياس. اوكي تو سامبلومون. من بعد من بعد تيعطيك الفوق راه مكتوبه مانيج يوتيوب، كتورك على ديك مانيج يوتيوب يعني كيفاش تقاد الفيديو ديالك. وفوالا كي كتشوفوا هنايا تحت عطيكم لي لايك وعطيك لي بوين، شحال من بوين بغيتي تعطي لشي واحد الا شاف الفيديو، شحال تعطيه من البوين. انت تحاول تطلع شويه، غادي نحاولوا نعزلوا 10 مثلا، ما نطلعوش بزاف، نديروا 10، نمشيو على حسب الباريم اللي شفنا في لو سيت. فوالا سيليكسيونيو 10 اي غادي نمشيو لي فيو. فوالا نمشيو لي فيو، من بعد نعزلو حتى هو لي فيو نديروهم طالعين شويه، لان لي فيو بنادم تيبقى تيشوف الفيديو كامل. هذا هو الجميل في لو سيت، يعني كيف قلت لكم القانون ديال اليوتيوب دابا ولا تيحسب لا ديوري دو شحال بقيتي في الفيديو، ماشي شحال شفتي الفيديو وخرجتي. سي صا هادشي اللي ما تيعرفوش الناس. فوالا تندير اد فيديو في الاخر، تندير اد فيديو. وهنا كتبين لك الفوق هنا يوتيوب على حسب الالغوريثم اللي داير يوتيوب وداك الشيء، لي فيو ما غيطلعوا لك على 72 ساعه، عاد غادي يبانوا هذوك لي فيو ولو نومبر دو يعني باش يبانوا متابعين. راه يوتيوب عنده واحد الالغوريثم ولا تيعيق بلي سيستم بنادم تيدخل من هنا ولا تيدخل من هنا، راه تيعيقوا به. دونك هادو عندهم السيستم ديالهم، برنامج ديالهم باش يوتيوب ما ديما تجيب داكشي كيكون فغي. دونك احبائي المشاهدين، هذه كانت هي الطريقه الاولى. لا بغيتو تبيعوا لي فيو ولا لي لايك ولا تستعملوهم في الكونت ديالكم في لاشين ديالكم الخاصه. دابا غندوزو للطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه كتعتمد على واحد لو سيت امريكان سميتو سي بي اي ليد. دونك فوالا هو لو سيت كيف ما كتشوفوا. طريقه التسجيل سهله وسهله جدا، يكفي انك تكليكي على ديك السيناب، تدخل عن طريق الفيسبوك ولو سيت غيدخل لك مباشره. انا كيف ما كتشوفوا احبائي غندخل عن طريق الفيسبوك، غندير لوغين. نتوما غديروا سيناب لان انا ديجا دخلت لو سيت ديجا مسجل فيه، غادي يدخل ليا مباشره. كيف ما كتشوفوا كليكي ياس غادي يدخل ليا لي سيت. فوالا هذا هو الانترفاس ديال لو سيت كيف ما كتشوفوا. حنا غادي نديرو حاجه واحده في لو سيت، ما عندنا غلط حتى حاجه في هادشي. غنديرو حاجه واحده، غنمشيو للاوفرز هذيك لي زوفر، غادي نكليكيو عليها وغادي يخرج لنا العروض كاملين اللي كاينين تحت كما كتشوفوا. هذه 1.36 هذه 0.75 0.51. شوفوا العروض، بزاف ديال العروض كاينين. غادي نحاولوا نختاروا عرض من هاد العروض وغادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نديرو. سهله وسهله جدا. اعتذر. على سبيل المثال اختارينا هذا العرض هذا، كليكيو عليه، غادي نمشيو لهذا الرابط هذا اللي داير لينا هنايا، غادي نسخوا الرابط. فهاد لو سيت هذا غادي نعتمدوا على تويتر. دونك ملي غنسخوا الرابط غادي نمشيو لتويتر، غادي نحاول نكتب واحد الجمله باش ندير الانتباه ديال اي واحد غادي يدوز من هنا، فهمتي؟ هذا هو السكري. دونك كيف هو $1000 غندير بوستيها، غندير لو لين تما نبوستيه، نكليكي على البوست. من بعد ما نكليكي على البوست غادي نحاول ناخذ لو لين. من بعد غادي نوريكم علاش. غنمشي لو سيت، غنمشي لتويتر الايديت وعاد ندخل لتويتر. من بعد ندخل تويتر ديالي هنايا، ندخل غير السميه ديالك راه غيدخل تويتر، غير السميه باش داخل تويتر. وغادي دير اد تويتر، تكليكي اد. من بعد ما يدخل غادي نوريك شنو غادي دير.
تمشي لتويتر، درت تويست التحتانيه كاع، تورك عليها، غترجع للبوست ديالك، البوست فين كنا في تويتر، فين بوستين هذيك هذا، غتلقى واحد الارقام في الاخر، غتاخذ غير دوك الارقام الاخرين، هذوك الارقام غتاخذهم كاملين، غتكوبيهم تكوبيهم، وغترجع للسيت ديالنا يو لايك هيتس، وغدير دوك الارقام، هذوك الارقام هما الايدي ديال البوست، فوالا هما الرقم ديال البوست، غادي دير لهم اد، وبهكذا غادي يكونوا دخلوا. دابا غادي نمشيو لمانيج، نديرو مانيج باش نعزلو، نعطيو دي بوين لكل واحد غادي يدخل. الجميل في الامر ان كل واحد غادي يدخل غادي يكليكي، غادي نستافدوا حنايا من ديك غنستافدوا حنا من ديك الكليك ديالو عن طريق داك لو سيت اللي غادي يخلصنا. اوكي، نتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا في هذه الحلقه، واخا طولت عليكم شويه معليش، سمحوا لي بزاف. ما تنساوش اللي عندكم شي اسئله كومونطيو ليا، خليو الاسئله ديالكم في الكومونط، والسلام عليكم الحلقه الجايه ان شاء الله.